لايكات رجعنا لكم بتحدي جديد. ان شاء الله هذا التحدي حيكون الحلاوة الحامضة. طبعا يلا يا هاكر وصلونا 150,000 لايك وخلينا نبدأ التحدي. أنا ما بعرف ولا شيء. حنبدأ بهذه الزرقاء. نحن فتحناها. هذه زرقاء حامضة كتير، خلينا أنا نجربها. بلو باكلها. بيري، بلو بيري حامضة حامضة. هذا شكلها لما تصير هيك. حامضة. ما نخلصها ناكل حتى. يعني شوي يعني حامضة، مو كتير تقول. خلص حموضة. هاي لا. يا أخي شيلها. شيلتها خلاص. شيلها يلا شيلها. لا. يلا شيلها. بدي أكملها. طيب كملها. ايش هذه؟ هاي أشارك. ناخذ الصفرة. هحطها على جنب عشان ما تبين، عشان ما يعرفوا. الصفرة الآن. صفرة. لا الصفرة بس ما في اثنين. خذ انت الحمراء نشوف مين احلى. بس الصفرة هي هون. خلاص يلا جو هذه نشوف مين احلى. لا باكل من هذا. باكل في دحمة. يلا يلا بس. تعال لك هذه. ما في. حرقت. ها. هذه نار. هي نار. ها انا رجال، انا ما بخاف مثلك يا طفل. انقذوني، جيبولي اسعاف. ايش اسعاف اولي ولا الثاني؟ لا ثاني. باي. افتح افتح. خليها على جنب او تاكلها. كب هذه. خلاص ما اقدر اكل، ما اقدر اكل انا. نعطيها لحدا ثاني. انا تعبت. نصرفها. انا تعبت. بسم الله. والله كل هذه بعد مصصها غشاش. طب هي مص ما لها اكل. الاكل. هو بروح كل الحموضة بعدين ياكلها. دو دو دو. لا طيبة. طيبة والله طيبة. دوقوها يلا خذوا خذوا. طيبة والله. لا اعطيها لتشوفها. نبغى. لا لا لا. ليه هذه نغم تيزي. والله كانت من هون. ايه صار دبق، لازم اروح اغيره بعدين. طبعا هذا الكيس حلاوة حامضة من أي مكان ممكن تلاقوه من البقالات. هلا لازم نجرب هذول. خلص خلص. لا طيب. هذول إيه. هذول بان. بان بوشك حلاوة حق. شوف طبعا بان. دقنا هذه الزرقاء والبلو بيري والليمون والحمراء اللي هي الله أعلم عليها. بقول لك ناتي هذول نشوفهم. خذوا. وبس إن شاء الله عجبكم الفيديو. لا اسمع لازم نشوفهم. لا ما بمشي الفيديو. ما بمشي. إن شاء الله عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والسبسكرايب. اوكي يلا. وبس إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك سبسكرايب.